بس قلبي طيب ولا مو طيب؟ شنو؟ قسم بالله طيب، ولا احنا هاني متابعيني كلهم، وكل من يراسلني يقول لي اطيب قلب قلب لولي. عزا بعينك ايش يصير؟ يعني احنا حبيناك على مود يعني انه عندك طيبة قلب، قلبك نظيف. قلبي طيب ونظيف متواضعة. عزا بعينك تيسير. اي والله احنا عليش حبيناك، غير عندك طيبة قلب وحلوة وقلبك صافي، فعلى مود هذا خيبو. القلب طيب يحبونه. إيه، انتوا لانه يعني بتفهموا. لا لا. استغفر الله.